السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نقدم لكم الطريقه ديال لي ماكارون. دونك هنا كما تشوفوا عندنا لو سكر غلاس، عندي 150 غرام ديال السكر غلاس، 150 غرام ديال لوز بودره، هنا عندي 114 غرام ديال البيض ديال البيض، ولا بدا خاص الميزان حيت لي ماكارون خاص يكون لو غراماج اكزاكت سينو ما تيصدقوش. هنا عندي معلقه صغيره ديال السنيده هو باش غادي نطلع هاد لي زونيج. هنا عندي 150 غرام ديال سكر بودره و50 غرام هنا ديال الماء، هو باش غادي ندير لو سيرو ديالي اللي غادي ندير من بعد في هاد لي بلون نيج باش ندير لا مورينغ ايطاليان. انا هاد لي ماكارون هادو تنديرهم بلا مورينغ ايطاليا. وهنا عندي لو كولورون، غادي ندير كولورون جون، وهاد لي ماكارون غادي نديرهم بلا غاناش مونتي او شوكولا. بسم الله. دونك كيما شفتوا انا درت ان فو اسي مويان، دونك درت ليه انا 6. هنا غادي ندير سكر دونك بودره كيما شفتوا 150 غرام ديال السكر بودره، وهنا عندي 50 غرام ماشي مليليتر، راه حيت نديرو حتى هو في لا بالانس. عندي 50 غرام ديال الماء. نورمالمون انا ولفت دابا تندير لي ماكارون، مي اللي اول مره بغى يدير لي ماكارون نورمالمون خاص الا بغيتو ديروه بلا مورينغ ايطاليان، حيت كاين اللي تيديروه بلا مورينغ فرنسيه، ولكن انا تنفضل لا مورينغ ايطاليا. الا درتوه بلا مورينغ ايطاليا نورمالمون تيخصكم واحد لو ترمومتر ديال لا كويسون، حيت ملي لو سيرو تيولي لينا 114 درجه خاصنا نبداو نضربوا البيض ديال البيض، وهاد لو سيرو ملي تيوصل 118 درجه هو اللي تنديرو في لي بلون نيج باش هكاك تنطلعو مزيان لا مورينغ ايطاليان. مي انا في الاول في البدايه ديال لا باتيسري وكلشي كنت ندير ديما لو ترمومتر، ولكن دابا كيما تيقولوا عينك ميزان، دابا انا تنعرف ملي لو سيرو تيوصل 118 درجه، دونك ما بقيتش انا تنحتاج لو ترمومتر. دونك دابا غادي نخليه حتى يبدا يغلى شويه عاد باش غادي نبدا نطلع لي زو هادوك لي بلون نيج. ايوا بقاو معايا. دونك واحد لاستيس باش تعرفوا واش وصلت لا تمبيراتور 118 درجه، بحال هكا تتهزوا واحد الكاس تديروا فيه لي دوا، الكاس خاص يكون الماء بارد، وتقيسوا لو سيرو، وملي تشوفوا تتبدا دير لكم بحال واحد الكره صغيره راه تتعرفوا واش وصل 118 درجه. دونك دابا صافي غادي نديرو في لي بلون نيج. المهم ملي درت لو سيرو تنديرو في مره وحده وتنديرو في الوسط ديال لو ميلانج، ما تنديروش مع لو فوي، وتنضرب لا مورينغ تتولي لينا هاد لو باك دوازو. المهم ديما لو كولورون ان بودر، وتديروا على حسب نتوما كيفاش بغيتو يخرج لكم لو ماكارون لا كولور. ها لو باك دوازو باقي. ايوا بقاو معنا. دابا غادي نديرو لو ماكاروناج. دابا غادي نبقاو نخلطو. هذا باقي ماشي لو ماكاروناج، دابا غير اون ميلانج باش ما تبقاش تبان لينا لا بودر داموند و لو سكر غلاس. ملي ما يبان لينا والو عاد غادي يتسمى لو ماكاروناج. اون فا كومونسي لو ماكاروناج، ولكن دابا غير اون ميلانج.
ولو ماكاروناج اللي غادي نديروه خاصنا ما نتعطلوش فيه، حيت كيسوفي غير نتعطلو شي شويه فيه وما غاديش يبقى لينا لو ماكاروناج زوين. عندنا ابري لا مورينغ غادي تطيح لينا وما غاديش يبقى ان بون اباريل ا ماكارون. دونك هنا واخا تبقاو ديروا ليه بحال هكا بيان اكرازي ماشي مشكل. دونك دابا ما بقاش تيبان لينا لا البودره ديال اللوز لا ديال لو سكر. دونك دابا غادي نبقاو نهزوه من الفوق حتى لتحت بحال دابا تيتقطع باقي لاباري ما زوينش. باش لاباري يكون زوين خاص يدير لينا ان روبان اللي ما تيتقطعش. هنا باقي تيتقطع. دونك من الفوق حتى لتحت هنا باقي. ولا تكنيك باش تعرفوا واش لو روبان يلي بيان خاص ديروا لو شيفر 8 بلا ما يتقطعش لو روبان. دونك ملي تديروا لو شيفر 8 وما تيتقطعش عرفوا واش لاباري يلي بون. بحال انا دابا ما تقطعش. Donc normalement l'appareil il est bon. Chauffons. Ah voilà le 8. Que je bande les cônes. Donc d'abord غادي نديروه في لا باش ادوي. هنا كيما تتشوفوا لا باش ادوي ديالي. المهم انا اختاريت هاد لادوي هادي لا نيميرو 8 هادي ديال لي ماكارون. دونك باش نعمر لاباري ديالي في لاباش تندورو من هنا وتندخل باش ندير اون سارت دو كلي باش هكاك ما يتكفحش لينا لاباري. دونك دابا تنعمر مون اباري في لاباش ادوي. دونك نسيت ما قلت لكم ملي بديت لاباري ديالي ملي يلاه بديت لو سيرو ديال لي ماكارون شعلت لو فور ديالي. دابا كل وحده والفران ديالها. انا لو فور ديالي ما فيهش لا شالور طورنون. دونك انا لي ماكارون تنطيبهم 11 مينوت 135 درجه. دونك انا من فاش تنبدا لاباري تنشعل يد لو فور ديالي من الفوق ومن التحت 135 درجه. هكاك ملي غادي نديرو لي ماكارون ديالنا غادي نديرهم ديريكتومون في لو فور. وباش زوينه هاد لا مورينغ ايطاليان حيت ما تنحتاجوش نديرو ليها لو كروتاج. دونك لو كروتاج ملي تديرو دونك لي ماكارون في هاد لو تابي ا ماكارون خاصكم تخليوه شي ساعه ولكن باش يدير كروتي تتشوفوا لا بو تتكون هذيك لا بتيت بيليكول تتكون ناشفه عاد باش تديرهم في لو فور. هادشي بلا مورينغ فرنسيه ولكن بلا مورينغ ايطاليان لا. بلا مورينغ ايطاليان غير تديروهم وتتخشيوهم نيشان في لو فور ما تتسناوش هذاك لو كروتاج. داكشي علاش انا تنفضل لا مورينغ ايطاليان. ايوا بقاو معايا. دونك هنا كيما كتشوفوا كيما قلت لكم هذيك لا كلي اللي درت ليها في لو ديبار باش بعدا ما تيتكفاش لينا. ايوا حنا غادي نديرو دابا فورمي لي ماكارون. دونك ها هما وباش ما تبقاش لهم هذيك لا بوين تنبقاو نضربو بهم. ايوا حنا غنديروهم دابا في لو فور. كما قلت لكم ما تنحتاجوش لو كروتاج ديريكتومون في لو فور.
واللي بحالي ما عندهاش لو فور اللي فيه لا شالور تورنانت، مهم اللي تتسدوا عليهم مره تبقاو تحلوا الفران غير باش هذيك السخونيه تخرج، باش ما تبقاش لوميديتي في الفران. المهم مره وانتم حلوه واخا غير 5 ولا 10 ثانيه وعاودوا سدوا الفران. ايوا دابا غادي نخليوهم 11 مينوت 135 درجه وشعلت ليهم من التحت ومن الفوق. ايوا بقاو معايا. هنا كما تشوفوا دابا يلاه حليت الفران باش هذيك لا شالور تخرج. المهم ها هما دونك هنا كما تشوفوا لي ماكارون راه بدات صافي هذيك لاكول غتتبان، ها هي تشوفوها. صراحه انا في الاول ملي تندير لي ماكارون تنحسب ديما فوالا 11 مينوت 135 درجه، ولكن دابا كاع ما بقيتش تنشوف التوقيت. الطريقه انا باش تنعرف واش لو ماكارون طابليه غير تنقيسو، الا باقي تيتحرك راه باقي ما طابش، باش تعرفوا واش طاب مزيان ملي تتحركوه ما تيبقاش يتحرك. لو شابو هذا ما تيبقاش هنا باقي تيتحرك دونك باقي ما طابش. دونك كما تشوفوا هنا عندي ما غاناش وشوكولا، دونك غادي نبدا دابا نعمر لي كاك بلا غاناش. راه ديجا درت هاد لي بروميي ماكارون جو لي زي في درت دي بوتي و دي غران ماكارون. المهم راه هكا اللي تيكون لو ماكارون. هانتوما كيما تشوفوا لي ماكارون لا بريزونطاسيون. دونك هادو بقاو ليا، دونك باقي ما درت لهمش لا غاناش، قلت بعدا غير تشوفوا. هادو سي لي بتي موديل ديال لي ماكارون، هادو لي شي شويه كبار عليهم. ها هما نقرب لكم تشوفوا. نتمنى مهم هاد لا روسيت تعجبكم وفريمون غير جربوهم، راه فريمون هاد الطريقه سهله. اللي ما عمر دار لي ماكارون يجرب هاد لا روسيت هادي، راه غادي تجيكم سهله. ايوا غادي نقول لكم على بروشين فيديو، والسلام عليكم.